السلام عليكم. مرحبا بكم في الجزء الثاني من قصتنا. دراري، سنة سعيدة تدخل عليكم إن شاء الله بالصحة والسلامة. وسمحوا لي على التعطيلة، راني سبق وقلت لكم كنت مريض. المهم غنحاولوا نكملوا هذه القصة إن شاء الله باش نبداو في قصة جديدة. يلا الدراري، لايك وكومونتير وبارطاجيو لاشين، وما تقولوش لي بوناني في كومونتير، الله يخليكم، بوناني نتوما اللي بوناني. يلا الدراري مشينا. قلت ليها شنو سميتك؟ قالت لي علاش؟ قلت ليها باش نقيدها في الحساب. قالت لي واخا سميتي فدوى. قلت لها سميه زوينه. بدات كتدور في عينيها، زعما ديك اللعيبه ديال عايقه بيك. قلت لها النمره ديال التليفون ديالك. قالت لي اعطيني الحساب الله يخليك خليني نمشي. قلت لها واخا 50 درهم. حنات راسها باش تجبدها من الصاك. شديت انا المكانه ووقفت الوقت، كنشوف فيها ما كتحركش. هزيت واحد الطورنوفيس ومشيت قاصد الموتور ديالها. بديت كنضرب في الرويضه باش نتقبها. نسيت راسي والوقت سالا، كل شيء رجع عادي. ولكن اللي ماشي عادي هي فاش جبدات الفلوس وما لقاتنيش قدامها. دارت لقاتني كنضرب في الرويضه بالطورنوفيس. ناضت كتجري، قالت لي شنو هادشي كدير، واش تسطيتي؟ صدمت انا فاش شفتها كتغوت. بالزربه شديت المكانه ورجعت الوقت. يلا غادا تجبد الفلوس عاوتاني. وقفت الوقت عاوتاني، وهاد المره بالزربه هزيت الطورنوفيس وبضربه واحده فجرت الدولاب. رجعت لبلاصتي، رجع كل شيء عادي. ولكن فاش شافت فيا لقاتني كنتنفس بالجهد. حيت جريت وليت كنتنفس بالزربه. قالت لي شنو واقع ليك؟ قلت لها لا راه غير تدريب على التنفس. خلصاتني وناضت غاده باغا تمشي بحالها. غتكونوا كتسولوا علاش كندير هذا الشيء كامل، وانا بطبيعه الحال ما غنقولش لكم حتى تفهموا بوحدكم. المهم فاش وصلت للموتور لقات الرويضه باركه كنسمع فيها كتغوت. بالزربه خرجت عندها. قلت لها مالك، شنو واقع؟ الشيطان في هذه اللحظه كان باغي يسيني الاستقاله ديالو. قالت لي ما عرفتش كيفاش تفشات الرويضه، وانا فاش حطيته كان مزيان. شفت في الرويضه وقلت لها هذا الشيء غيكون غير شي واحد اللي دارو في هذا الدرب عندنا، راه الدرب عندنا خايب، وهذا اللي دارها راه تاقبها بطورنوفيس. قالت لي باش عرفتيها؟ قلت لها انا غير كنعرف دربنا مزيان وصافي. قالت لي راه كان عندي غرض وغير تسلفت الموتور من عند صاحبتي. قلت لها ماشي مشكل انا نوصلك. بقات كتقول لي لا وحشومه وكذا. بقيت معاها حتى وافقات. قالت لي الصراحه راني هازه معايا حوايج كنت ناويه نبدلهم في لوطيل، ولكن راه مشى الحال. قلت لها واش كاينين حنايا وتمشي انتي للوطيل؟ دخلتها للدار، سبقتها وطلعت عند الوالده. قلت لها راه واحد الكليانه دخلتها تبدل حوايجها عندنا. قالت لي واش انا عندي اوطيل؟ قلت لها سكتي الوالده دابا تسمعك. طلعات وسلمات على الوالده. غفلتهم انا ووقفت الوقت. خرجت واحد شويه ديال المداد كان عندي في واحد القرعه، خويتو ليها في الصاك اللي هازه فيه الحوايج. رجعت كل شيء عادي. دخلات مع الوالده باش تبدل. شويه وهي تخرج كتغوت. قالت لي ما عرفتش كيفاش توسخوا لي الحوايج. جريت انا الوالده للبيت وقلت لها تعطيها هذيك الكسوه اللي شرات. قالت لي مستحيل راني شريتها للبنت اللي غنخطب ليك. قلت لها والوالده راك ما عارفانيش باش كنحس دابا. هذه هي اللي بغيتها الوالده. فرحات، بغات تبدا تسول. قلت لها راه ماشي وقته دابا. المهم عطاتها الكسوه. شي 10 دقائق كتبان ليا خارجه لابسها. ناري كيفاش طلعت في ديك الكسوه، بياسه ديال بصح. المهم لقاتني كنتسنى بالموتور، ركبات ورايا غادين وكنضرب عليها في المرايه. شي حاجه ناقصه، بان ليا واحد مول الورد. هادشي علاش كنقلب. وقفت واحد ستوب ووقفت الوقت. مشيت بالزربه جبت واحد الورده حمراء، درتها ليها في شعرها من اللور باش ما تشوفهاش. كملنا طريقنا وصلنا لواحد الخيريه، كنا شاريه كادوات للولاد. دخلنا وجلسنا، لقيناهم كيتفرجوا في واحد الماتش ديال المنتخب. جلسنا كنتفرجوا معاهم.
وصلنا مع واحد اللقطة الفريق اللي ضد المنتخب ديالنا غيتيري بيلانتي. إلا تمار كنخسروا، الدراري كيشجعوا في المنتخب بواحد الحماسة كبيرة. المشكلة اللي وقعات خسرنا، الدراري كعاو ما بقاوش فرحانين، ختنا حتى هي تقلقات. قالت لي كون ربحنا كانوا غيكونوا فرحانين، يستاهلوا مساكن يفرحوا. عطيتها بظهري ورجعت الوقت باللور. فاش يلاه جلسنا مع الدراري، قلت ليها غنجاوب على واحد المكالمة. درت السباب الخدمة وهزيت موطوري وتحركت للتيران. وصلت مع اللقطة اللي غيتيريو البيلانتي، خليته حتى ضرب الكرة ووقفت الوقت. دخلت للتيران كنجري، بعدت الكرة ما غتماركاش ولكن غادا تجي الجول في يدو. خرجت من التيران ورجعت الوقت باش يكمل. الكرة شدها الجول وحنا ربحنا. هزيت موطوري ورجعت للخيرية. دخلت لقيت الدراري فرحانين كياكلوا الحلوى وداوين على الماتش. ختنا قاصداني، قالت لي يا قلتي لي غتمشي للخدمة. قلت لها راه هادشي اللي درت. قالت لي وانا راني شفتك في التيران مني كنت كنتفرج مع الدراري في التلفازة. قلت لها وانا كنضحك راك مشيتي فيها. قالت لي علاش؟ قلت لها راه هذا راه مرض كيجي للبنات اللي باقيين بلا زواج. فاش كتشوفي واحد وكتولي كتبغيه كتولي تشوفيه في اي بلاصه، وسميتو الحب التخيلي. قالت لي واش من نيتك؟ كيفاش غادا نبغيك وانا يلاه ساعه باش عرفتك؟ قلت لها كاين حل باش نتاكدوا واش مريضه ولا لا. قالت لي شنو هو هذا الحل؟ قلت لها غادا تدوري تشوفي في الجارديني اللي وراك، الا بنت ليك انا راك كتبغيني. قالت لي انت صافي خرج ليك العقل. يلا دارت شويه وانا نوقف الوقت. مشيت وقفت حدا الجارديني، قدمت الوقت وكملات الدوره ديالها. شافتني تصدمات، انا كنشير ليها زعما ما على باليش. يلا دارت نص دوره عاوتاني باش تدور للجهه الاخرى، وقفت الوقت عاوتاني. رجعت لبلاصتي، مع شافتني تصدمات عاوتاني. قلت لها واش شفتيني؟ قالت لي قلت لها تقتي دابا؟ قالت لي بسلامه ومشات. مشات كتجري حتى انا مشيت للدار. دازت شي سيمانه ما شفتهاش وداز كل شيء عادي، ولكن في هذه السيمانه وقعت واحد الحاجه ما كنتش ضارب ليها الحساب. غنشرح لكم اكثر باش تفهموا. في هذه السيمانه فاق واحد الشخص من الغيبوبه المده ديالها 26 عام. ما غنقولش لكم شكون هو باش ما نحرقش عليكم القصه. المهم الاب ديالي كان عالم وكانت عنده شركه ديال الساعات. دابا غتكونوا فهمتوا منين ورث هذه الموهبه. حتى انا فاش يلا عرفت حسيت بنفس الاحساس ديالكم. المهم الوالد كانت عنده واحد المزرعه ساكن فيها هو ومراته اللي هي الوالده الحقيقيه ديالي. انا كنت باقي صغير ديك الساعه، تكون عندي ديك عامين. كنا ديما في ديك المزرعه حيت الوالد كيلقى فيها راحته ومجهزها على حساب داك الشيء اللي غيحتاج. كان عنده حلم واحد، هي هاد الساعه اللي عندي دابا. عامين من نهار تولدت وهو كيدير الاختبارات والدراسات باش يقدر يصنعها. واحد النهار الوالده هازاني ودخلت عند الوالد المختبر ديالو. قال لها هذا راه مختبر ماشي وقت ما رشقات ليك تدخلي. قالت ليه بغيت نطلب ليك واحد الطلب. قال لي قولي. قالت لي وقف هاد الاختبارات، راني حاسه باللي هاد الساعه غادا دير لينا غير المشاكل. قال لها واش حماقيتي ولا مالك؟ هاد الساعه على خدمات غادي نقدروا نبدلوا اي حاجه في هاد العالم، وشحال من حاجه خايبه غنقدروا نبدلوها. قالت لي شد ابراهيم عندك، هانا نمشي نطيب الغدا. بقى كيغوت حيت كان مشغول. مشات وخلاتو. الوالد كانت عنده واحد الغرفه سريه ما كيعرفها حتى واحد من غيره. حلها وحل واحد الكونه كان صانع عليا هو. فاش كنبكي كتخرج منها واحد اليد مصنوعه فيها، هذيك الايد فيها واحد السكاته. وفاش كنبغي نخرج كتسد عليا وكتخدم واحد الموسيقى كتناعسني. المهم دارني في ديك الكونه وسد عليا وخرج كيكمل الاختبارات ديالو. الوالد كان خاصو مكون واحد ما عارفوش شنو هو. حتى وقف واحد الغراب في الشرجم، طاحت منه واحد الريشه وطاحت في المحلول الكيميائي ديال الساعه. فرقعات الوضعيه تما. الوالد هز المكانه لقاها خدامه.
فرح وبدا كيغوت على الوالده وكيقول لها راها خدمات. واحد العساس كان عندنا كان بايع الوالد لخوه اللي هو عمي وسميتو العربي. كان عيط ليه وقال ليه باللي الوالد قريب يكمل المكانه وجا المزرعه. حل ليه العساس الباب. داك العربي سول العساس قال لي واش كمل المكانه ولا لا. قال لي غيكون كملها. يلا سمعتو كيغوت فرحان وقال ليه فينا هما الفلوس اللي قلتي لي غتعطيني. خونا العربي خرج الفردي وتيرا في العساس. الوالد فاش ما جاوباتوش الوالده طل من الشرجم. بانوا ليه الماطر والطوموبيلات خاف. دخل كيجري لعندي لداك البيت. خدا واحد الصنيديق صغير كان هو اللي صوبو دار فيه المكانه ودارها معايا في الكونه وخدا داك الساروت ولاحو للزنقه. هنا فهمت وحتى نتوما غتكونوا فهمتوا علاش الوالد دار داك الصندوق باش واخا يلقاوه مستحيل يحلوه بلا الساروت ديالو. وسبق وقلت لكم باللي ما خليت ما درت وما تحلش. المهم سد عليا البيت وخرج باغي يفهم شنو واقع. مع نازل كيغوت نزل عليه المساعد ديال عمي بواحد الفاز حتى فقد الوعي. ربطوه في واحد الكرسي وحطوه وحده الوالده وخلوهم. طلعوا يقلبوا في الدار ولكن الوالد عارف شنو كيدير. ديك الغرفه مستحيل يوصلوا ليها. خوتنا عيا وما يقلبوا والو. العربي كيدور على واحد الخزانه ديال الكتوبه حيت الوالد كان داير واحد البطونه صغيره في واحد الكتاب ما كتبانش. وخونا ما فهم والو. انا فقت وبديت كنبكي. العربي سمعني غوت على الرجال ديالو باش يحبسوا التقلاب. في ديك اللحظه خرجات ديك الايد من الكونه وسكتاتني. العربي كان غادي يهرب ليه قال لهم قلبوا مزيان. انا متاكد سمعت الصوت ديال ولدهم كيبكي. الوالده سمعتني وقالت للوالد عافاك ما توريهمش الساعه فين كاينه راه غادي يقتلوا لي ولدي. في هاد اللحظه جا العربي معصب دخل في الوالد بكروشي حتى طاح. قال ليه فينا هي ديك الساعه. غتقولوا لي علاش الوالد ديالك ما استعملش الساعه واعتق عائلته. حتى انا فكرت في حالكم ولكن من بعد فهمت باللي ديك الساعه باش تخدم خاصك تلبسها وتقيس الضوء. فاش كيدوز الضوء في الجسم ديالك كتخدم الساعه. الا عقلتو هكذا اكتشفتها المره الاولى. المهم الوالد ما بغاش يهضر. خونا طلق منه وشد واحد الزيف وقصد الوالده. داروا لها في عنقها وبقى جارها منه. الوالد كيغوت راه تخنقات راه غادا تموت صافي صبر انا غنخدمها ونعطيها ليك. خونا قال ليه راه سمعناك فاش كنتي كتغوت بالفرحه. الا كنتي انت عالم ذكي انا راه شرير ذكي. ولد الكلبه حط رجلو على الراس ديال الوالده وجر الزيف حتى تسمع العنق ديالها تهرس. الوالد تفرقع بالبكا. العربي هز السلاح وفيزا فيه. قال لي ما بقات منك فايده دابا. ما عرفتش كيفاش وقع واحد الخيط ديال الضوء قاس واحد البوطه تفرقعات. خونا حيت كان واقف تخبط مع الحيط. الوالد تهرس داك الكرسي اللي كان مربوط فيه. وقف ومشى قلب الوالده لقاها ماتت. مشى كيجري للبيت فين كاين انا. خونا تابعو كيتيري. وصل الوالد وقاس ديك البوطونه تفتح الباب. دخل وتسد الباب من وراه. سد عليا الكونه وحل واحد الباب في الارض. خونا العربي طيح كاع الكتوبه حتى لقى البوطونه ورك عليها. تحل ليه الباب. مع تحل الباب لقى الوالد هازني وراكب في واحد اللعيبه بحال دوك العربات ديال الانفاق كان مصوبها تما. تحركات بينا. العربي تلاح ورانا وكيتيري. تهز بيه الباب ديال داك النفاق لاحو في البيت. بقى كيدور في جنابه ما فهم والو. عيط للرجال ديالو ركبوا في الماطر وكيدور في الغابه كيقلب علينا. الوالد شاد الكونه في يديه اين غاديين حتى وصلنا للباب. الباب ديال داك النفاق. وقفات ديك العرابه. الوالد حيد واحد الشال كان لابسه وشد الكونه وحزمها على ظهره. بدا كيجري في الغابه كيقلب منين يهرب. وهو همه الوحيد انا ما نموتش وصيت الوالده ما تطيحش. وديك الساعه ما تطيحش في يدين خوه. وصلنا لواحد الجسر. خوتنا قربوا لينا بزاف. الوالد كيشوف فيهم قربوا لينا بزاف. شويه كيبان لي واحد التران جاي جا بحال درهم الحلال غادي يدوز من تحت داك الجسر.
بقى كيتسناه يوصلوا عيني على خوتنا اللي قربوا لينا. مع وصل التران مع وصلوا خوتنا. الوالد جرى للجهه الاخرى ديال داك الجسر، نقز وطاح فوق التران، شد مزيان حتى وصل للاخر ديالو ونزل في اخر مقصوره.